الأمني الاقتصادي والاجتماعي، وكذلك العمدة المساعد لبلدية نواديبو. إذا أرحب بكم ضيوفي الأكارم في هذه الحلقة، أرحب أيضا بمشاهدينا الأفاضل في هذه الحلقة. كما أشرت وكما أسلفت، هو موضوع كثر الحديث عنه في هذه الأيام نظرا للتأثير الكبير لارتفاع أسعار المواد الأساسية للبناء على طبعا على القطاع وعلى المواطنين بصفة عامة. بداية هنالك سنحاول أن نمر على الموضوع بتفاصيل، يعني بالتفاصيل الدقيقة، حديثنا عن المشاكل التي تطرحونها. طبعا قبل أن نبدأ، أنتم تؤسسون الآن وأسستم حراكا للمقاولين تحت عنوان المقاولون ضد التهميش، تيار جديد. وطبعا لسنا بصدد الحديث عن التيار بحد ذاته، لكن عن المشاكل المطروحة أمام المقاولين وأمامكم أنتم كمجموعة من المقاولين الشباب. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نشكر قناة شنقيط على إتاحة هذه الفرصة الهامة لنا للحديث عن المجال اللي مهم وحيوي بالنسبة للاقتصاد الوطني، وخاصة بالنسبة للشباب، لأنه يعتبر مصدر تشغيل كبير كي قلتوا، ويعتبر حيوي الاقتصاد الوطني لأنه مرتبط بجميع الاقتصاد الوطني. إذا شاركنا تحت الفرصة وباسمي وباسم الزملاء اللي حضروا معنا الليلة. طبعا هذا القطاع أهله ما تجمعهم مشاكل ما تحلها ليلة واحدة ولا حلقة واحدة، لذلك نختار نتكلم بالحساسية بين المتوجهين للمجتمع الموريتاني والإخوة كامل يقعدوا يفهموا الكلام. فعلا القطاع يتعرض قدر المشاكل، منها مشاكل بنيوية في القطاع ومنها مشاكل موسمية كي نتكلم عنها كان رسالة عامة. أولا المشكلة الأولى عندنا هي قضية هذا اللي قالوا مدة الإشغال تعطى كاتب المقاولين، هذا اللي قالوا بحيث أنها تعطى دامعات هي سياسية أكثر من هي فنية. بدل يعطي المشروع وقت اللي يطوفوا فيه، يعطى له 6 شهور 4 شهور يعود ذاك السياسي اللي جا وزاره معينه ما يبقى يمشي عنها ما فاتخلق فيها حراك انه يعقب المشروع اللي في النهايه ما يكتمل المقاول ما يقف حقه في ذاك المطلوب. وهذا شفناه نبذل عليه كثير نقدر نرجعوا له. الشيء الثاني المشكله المزمنه وراك مراجعه الاسعار. احنا عندنا ناس عندها العمل بدته وجات الجائحه وجات ارتفاع الاسعار للاسمنت وهي المشكله مطروحه للمقاولين اليوم كاملهم، مطروحه قاعد الناس كاملها، يجب انها تجبر حل سريع. وعندنا طبعا اقتراحات حلول في التنسيق في المرحله نشطبها نقولوها. الشيء الثاني هذا اللي قالوا جائحه كوفيد احنا نعاني منها كمجتمع وكعالم كامل. هذا المقاولين بصفه عامه الصغار المتوسطين ما جبروا اي نظره شو المشاكل المطروحه لهم. يعني هي سبب تاخير المشاريع وهي المشكله تعود ينظر لهم. نحن سمعنا رئيس ارباب العمل قال فما مخصصات ماليه للمؤسسات الصغيره والمتوسطه، وللاسف ما فتنا قدينا نولجوا طريقه الاستفاده من ولا شفنا من الجاست. نحن المؤتمر الصحفي المشتور كامل نعدل هذا مثلا نقولوا الحل المولي بالنسبه للكوفيد ان طالبين اعفاء المؤسسات. طبعا يعني نوصل ان شاء الله لنقاط الحل. هو المشكله الرابعه عندنا اللي قالوا المناقصات. عندنا المناقصات كانت تعدل طرق شفافه وقانونيه. اليوم عندنا مناقصات عاد تعدل اللي قالوا الكونسلتاسيون سترينت اللي محصوره لعدد معين من الرواقيج، وهي كارثه. والقانون يحرمها لأن القانون يقول هذه المناقصات يعدل لها في الرواية ما متوفرة معي عند الرجاجين ولا ثلاثة، بينما نحن نشوف المدارس ونشوف الأطباء المقاولين هم بالآلاف. تعدل كونسلتاسيون تعدل مناقصة محصورة بالرجاجين ولا ثلاثة ولا أربعة وتعود أغلبهم من القطاع. هذا بالنسبة للابيل دوف أوفر المناقصات المفتوحة تعدل مولي عليه مزيد رواقيج معينين والله مؤسسات معينه يعني عندهم دقيقين تعدل الاساس به لان نرجع النقطه بس به قضيه من النقاط اللي نشرحوها كي كلاسيفيكاسيون لي زانتربريز. النقطه السادسه عندنا اللي قالوا كونفنسيون، هذا اللي قالوا العقد يتعدد الدوله مع مؤسسه عموميه وتعود هي اللي عندها العمل وتعود تعطيه المؤسسات اللي تعطيه له وندور وين نرجعوا هذيك القضيه مولي في النقاش. عندنا مولي مشاكل تجمع احنا مكاتب الدراسات والعدد نجيب عنده دخل مكاتب الدراسات معنا دور طرحها الزميل واضحه مولي ياسر ندور نعبر شويه ثم الصار نفوتوا شاربين نعطي هذه ابرز المشاكل. هذه ابرز المشاكل. نعم الان كما اشرتم نحن عندنا نحاولوا نوخوا على المشاكل المطروحه. اذا نحاولوا بون افيك مسيو يلي كاميرا بون محاوله لترجمه النقاط والمشاكل دي بروبليم دو سيتي لي بروبليم دو شنغالو des entrepreneurs du secteur des entrepreneurs. Merci. Et je remercie la chaîne Shingiti TV de nous donner cette occasion de parler de l'un des problèmes majeurs que nous avons en tant que
Mauritanie. Et en introduction, je pense que tout le monde le sait que les entreprises privées dans tous les pays du monde jouent un rôle très important, surtout en matière de recrutement. Et ça facilite beaucoup de choses dans un pays. Tous les pays développés ont privilégié ces secteurs-là pour faire avancer les choses. Donc nous, aujourd'hui, on a quelques problèmes qu'on voulait soumettre. Parmi ces problèmes, nous sommes dans un contexte extrêmement difficile maintenant avec la pandémie. Et nous voulons revoir les délais d'exécution des travaux, surtout pour les contrats en cours. Et aussi, tout le monde le sait, les prix maintenant sur lesquels on s'est basé en faisant des projets avant cette période et les prix actuellement sont très différents. Il y a une remontée des prix extraordinaire que nous remarquons dans les pays. Donc il faut revoir ça. Comment ce qu'on a évalué il y a quelques mois à tel prix, actuellement, nous savons tous que les prix ont peut-être doublé ou un peu moins, mais quand même ça a augmenté. Donc ça fait partie des problèmes. Et aussi, je pense que dans tous les pays, il y a eu un appui de l'État vis-à-vis des entreprises privées pour leur faciliter la tâche dans cette période de Covid. Donc, nous allons exposer aussi les problèmes liés aux appels d'offres. Voilà. Ici, c'est un problème peut-être qu'on va revenir parce que nous remarquons que ça manque parfois de transparence, que les règles ne sont pas très claires au départ. Et nous allons y revenir et les frères aussi vont y revenir. Donc, parmi les problèmes que j'ai pu remarquer sont celles, et aussi les bureaux d'études et des suivis sont quasiment, c'est comme si on ne les considère plus dans l'exécution des projets en cours. Souvent, ça se passe directement entre les institutions publiques et les entreprises. Voilà, donc il n'y a pas souvent une étude vraiment sérieuse, il n'y a pas souvent un suivi de quelqu'un indépendant du cercle. Donc ça aussi c'est un problème que nous allons revenir. Je vais donner la parole à شكرا استاذ يلي. طبعا استاذ محمود حاولت المجموعه طبعا يحفظ استاذ يلي الحديث عن المشاكل، حاول اذا كانت تم اضافه هذه المشاكل مطروحه اللي هي النقاط الاساسيه اللي مثلا انتم تحاولوا انكم تاخذوا منها اللي هي انتم طبعا تيار مقاولون ضد التهميش. نحاول يعني مفهوم معنى هذا التيار، لماذا اطلقتم عليه هذا الاسم؟ هل هنالك تهميش لبعض المقاولين على حساب آخرين؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا سابق نبدأ نشكر قناة الشنقيط، وهي فعلا قناة الشنقيط به اللي دائما سباقة لأنها يعود أبوابها مفتوحة للشناقطة كاملين. وهذا مهم بحد ذاته ويلا نعترف له به. احنا هون تيار ضد مقاولون ضد التهميش. إذا التهميش يتمثل فاش؟ على سبيل المثال ندخل مباشرة في الموضوع خوف على نطيل الوقت على التهميش. يتمثل فاش؟ يتمثل على سبيل المثال هاي المناقصات اللي مطروحة حضرتك كاملة على الساحة حضرتك كاملة. ما فهم شريك تقد تستوفي ذي الشروط المطروحة فيها إلا واحدة ولا اثنتين ولا ثلاثة. إذا انها يقد حد يقول على انها طي يسير مزير، يعني معدة على مقاس معين ومن هون جاء التهميش. هي اللي ذيك الناس اعطيني نماذج. نعطيك نموذج. هون مشروع ينقال له ترميم المعهد الوطني، المعهد التربوي الوطني. يعني مشروع صغير ما هو لاحق. اي رجاج قد يعدل. طارحين فيه شرط عندي على كنين تخلص الشرط المطروح فيه يلزمك تعود السنوات الخمسه الماضيه فمعدل فيهم على الاقل 5 مليارات والله لا 3 مليارات اظن 3 مليارات. يلا تعود عدد 3 مليارات اياك تقد تستوفي الشروط، اياك تشارك في هذا المشروع الاول. هذا مشروع صغير ولا يتطلب الكامل من الشروط. هذه الشروط اللي هي مش حيفه بالمؤسسات الصغيره كي مؤسساتنا احنا، ومش حيفه كاع بعض المؤسسات اللي اكبر من احنا. اذا هون هذا الشرط ندار فم اياك ينقصوا واحدين، وفعلا ينقصوا واحدين، بالاضافه للمشاكل الاخرى اللي مطروحه شور البنوك لي كوسيون وذوك المسائل كامله مولي ذيك مولي مسائل اخرى مولي التخصيص. احنا هون مطالبين السلطات القيمه على البلد على انها تخرص في المناقصات هذه.
تفتح للمناقصات اللي هي إذا القطاع البناء ومن أهم القطاعات من حيث امتصاص البطالة، ولا يقدعوا دائما ممركز في شركة واحدة. هي تنمية المؤسسات طلب مهم في تنمية البلد. نعود نحن ذي العشرية الماضية وذلك هاي السنوات السنتين عندنا 3 مؤسسات 4 مؤسسات هم اللي يشتغلوا في القطاع اللي هو، والناس الأخرى كاملة مشات تكرر وزارياتي. هذا الحقيقة معناها أن القطاع مريض، وبالتالي جاء هون دورنا احنا كمقاولون ضد التهميش، يعني سلطوا الضوء ونظهروا على ان هذه المناقصات الطريقه المعدله بها ما هي طريقه مضبوطه، ولا هي ما تجعلنا كاملين امام نفس الفرص، وبالتالي هذا لا ينعكس سلبا على ميزانيه الدوله من نفسها. لين تعود فم المنافسات ياسر الدوله لا تربح به اللي لا تعود فم المنافسه والاسعار ما هي العسيان، يعود فم رقاش الله ثلاثه يقد يقعدوا قاعدين في دار ويتوافقوا على السعر لا يديروا السعر، وبالتالي يعود هذا سلبا على ميزانيه الدوله، وبالتالي طالبين الدوله هون طالبين اساسا وزاره الاسكان والتآزر اللي بعد عندهم جل المشاريع على انهم يراعوا ذي الخصوصيه اللي هي عنهم يفتحوا المناقصات ويديروا قدر من الشفافيه، والشفافيه هون لا هنا نشكر والله لا هنا نتمنى لاخوتنا ذول اللي نجحوا في لجان الصفقات التاليه على انهم مد جدد، وعلى انهم طالبينهم على انهم لا يعودوا كيف ذوك اللي سبقوهم، يلا يعودوا اشبه منهم في ناحيه العداله. الناس ما في اللي دور شغالين ندوروا ما نظلموا في قطاعنا، ندوروا تخلق عداله باش كل حد يعود مرتاح، يلا نشاركوا كاملين، تعود في منافسه، وبالتالي تعود في منافسه لا طاح ما سندوا ذراعه، يلا تعود ما في منافسه، تعود ما في شيء شفاف، في الحق انا لا يضمن اخلاقي لا ظلمت، ولا نقوم نعيط ولا نقوم نسكت ولا نمشي براو ولا نمشي كذا ونمشي كذا، احنا هذا فقينا عنه، به القطاع البنيان اكثر منا كاملين واكثر من موريتانيا كامله، ونحن كمؤسسه صغيره كان عندنا في نوع من التفكير اننا نحول جميع شوانتينا شور مدارس مهنيه، وهذا الناس اللي هون الفوقانيه اللي عندها شركه كبار ما تخمم به، به اللي ما عندها تعود ما عندها هذا البعد التفكيري في المجال، به اللي متطفل على المجال. خلينا نتكلم عن هذه الحلول بنظره الاستشرافيه للمجال ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. هذه وضعتم نقاطا تعبر عن يعني المشاكل الكبيره بالنسبه لكم ومشاكل بنيويه في القطاع، لان القطاع كما اشرتم هو قطاع يجمع العديد، يعني فيه الاف المقاولين الموريتانيين ومشغل لعشرات الالاف ايضا. مدى تاثر القطاع بهذه المشاكل الان ادى الى ركود؟ انتم ذاك تحاولون يعني حراك، شنو الحلول اللي مقدمين انتم وطارحين مجموعه النقاط اللي عندكم ومجموعه النقاط الاخرى اللي مقدمه الناس كامله؟ يعني المشاكل المطروحه بالنسبه لكم بالنسبه للمكاتب طبعا زي حدثنا عن المهندس يدي. شكرا. احنا قضيه التهميش واضحه كي قال اخذ جميع النقاط اللي تعرضنا لها، وخاصه يجمعنا مع الدوله اساسا مناقصات التهميش واقع فيه، ولا نزيد على المشاكل اللي نقبل. عندنا مشاكل مع البنوك، عنده مشكله مع نفسه عشرات السنوات، قدر من المقاولين اللي عدلوا اعمالهم مع عشرات السنوات حقوقهم ما زالت ضايعه على ورك. البنوك واحدين من هم فلسوا وبركوا على فوت المقاولين وعلى الصفقات مع المقاولين هم منفلسين، ولا الدوله ما تحركت اي ساكن. اعطي مثال كيف بنك الاسلامي اذا كان تحت موريس بانك، وكيف البنك الجديد الموريتاني هذا اللي عنده كونتات الناس ومارشاتهم في فوق مازال، وهذا ما يعدل. الدوله تتدخل قوي، وهون اللي نضيف اللي مشكله عندنا هي سمعه المقاول. سمعه المقاول الموريتاني هي عاد مشكله كبرها. حديثنا طبعا لا يطول قد ناخذ المشاكل كامله. هي مشكله عاد المقاول الموريتاني تسمع عليهم الناس في الخارج تتكلم عنه، وعن الموريتاني بصفه عامه كبلد شيء حزب النفس. يعني قلت لك عن النقاع مثلا التسجيل الاخير اللي استبع يعني التداول المتداول، واحد مهندس كان يشتغل في موريتانيا وعطانا شيء من الاخبار ان احنا للاسف نعرفون ياسر انه حق عقال سببنا احنا كمقاولين وكدوله انها ما يعرف يخلق، وهذا سبب التسيب اللي في القطاع، المشاكل في القطاع ان واحد يعودوا مقاول وما هم مقاولين، قبل يعودوا مقاولين منهم هم مقاولين. لا نرجع للمشاكل وحلولها. احنا قلنا ان هذه المشاكل عندها حلول بسيطه، اللي قالوا الاشغال يعطى لهم حقهم من الزمن اللي يعطى لهم، ولا يعجلوا على اخلاق فلان ولا يخالفوا على القانون. احنا هاي 6 اشهر معروف ان اكثريه الوزارات عدلوا اياك ما تعودهم مراجعه قانونيه للاسعار. اي زمن زاد عن 6 اشهر لا تخرج في القانون في الكونترا انه تراجع اسعار. يتهربوا واحدين من الروايه ما يديروها، وهذا خطا مقصود المقاولين. قضيه مراجعه الاسعار بسيطه، الدوله ما عندها شعار الناس والله ولا تعويض ولا رجل بري، تفتح المنافسه في الاسعار
تلقى ناس تجيب سيمون تجيب الحديد كذا كامل جاب وراه هو نحن عندنا 5 شركات وسط الملاك قاعدين في كونسلتاسيون سترينت هذه كيف محصوره بينهم ويعدوا السؤال يعدوا بدون مبرر وهذا تلاعب بالاقتصاد وتلاعب بالمقاولين. الشيء الثاني قضيه تكون في الناس كامل قبل تقوى قاهره بالعالم. احنا تعتبر عندنا قوه قاهره العالم ويعطي يفتح في المجال للمقاولين يعطيهم ديري وتقاس عمل بيانات الدرتار هذا حق المقاولين ينقال. قضيه المناقصات يعطي دوله توفر طبق القانون عنده تطبيق قانون والقانون صريح قضيه المناقصات الكونسيتاسيون ستريت انه محرمه يكون في مجال بين لا رجال جنرال محرمه لا تجوز في القانون نص مدونه مرسوم يطبق مدونه المناقصات الموريتاني هذا يعطي طبقته ما عنده تطبيق القانون ما عنده خطر القانون. هذه الكونسيتاسيون اللي قضيه المناقصات تعد على اشخاص على مؤسسات معينه وجاحفه بالمقاولين وبرجال الاعمال الكبار جاحفه بهم لانك انت اليوم لك 5 سنوات عن الشغله ان قال لك جيب لنا 3 مليار دولار بعد 5 سنوات تقعد تكره حديث وهذا واقع اغلبيه المقاولين. هذه الاشياء اللي هي عندها حلول من الدوله تدخل وتطبق قانون تعطي نفس المقاولين تخفف عليهم. وثانيا في مقاولين صغار متوسطين يدوروا مئات الملايين يدوروا صفقات صغيره 20 مليون يعيشوا من هذا 30 مليون قسمين ثلاثه تمام معقول تكبر مدرسه فيها 16 قسم ومدرسه فيها 2 اقسام وتعدي نفس الوقت. هذا ما معقول. اذا هذه امور نحن نتخطاوها. قالت هذا الكونفنسيون تعدل مع مؤسسه الدوله وللاسف يقبل مديرها والله ادارتها وتم تعدل لها مع اشخاص معين. وين تخلص الاسعار نعطيك مثال بس قضيه الحجاره هذه مناقصه تعطى الكونفنسيون يقبلوهم واشخاص معين ناس رماي بدون انهم يعدلوا مناقصه بدون ما يعدلوا شيء. نفس الشيء اتتين ونفس الشيء السنات انت خلص قريب الاسعار الكونفنسيون ما هم الاسعار لا قدر انت عندك مناقصه يقول لا انتم راكم تتجاوزوا السعر الفلاني بينما الكونفنسيون تجبروا مدور فيها 3 مرات مثلا السلاح الهكتار عند سناب 3 ملايين بينما انت عندك مناقصه يقول لك السلاح الهكتار يعطيكم لا ما تخطوا السعر. المدرسه يقول لك المتر كاري من الباتيمان يعطي لها تتيام والله مؤسسه الدوله الهندسه العسكريه والله قال قال لك لا يعطوا 130 يا غير انتم في المناقصه ما تخطوا 70. هذا مشحب والسعريه في نفس الوقت نفس الافراج وهذا ما هو مقبول. تبسط الامور للناس تخلي المقاولين تبهج وفما هم اللي شيء مشكله احنا كمقاولين ما عندنا دعم من الدوله. تاني ولا مشيت لنا دعم ولا مشات الدوله لا يقبل البنوك بيملك كلهم عنده 20 مؤسسه له لا يقبل هو دعم راسه والمؤسسات الوهميه واليوم من البنك ينافسنا مقاول معنا ومن الشركه الكبيره مقاول مع الشركه الصغيره يتنافس معها وهذا ظلم في حد ذاته. الدوله يعطي شيء حلول شنو؟ الدوله تعدد كونفنسيون المقاول في العالم كله. هي المقاوله عباره عن شبكه معينه فيها المقاول وفيها البنك وفيها الدوله. احنا اليوم تقبل اتفاقيه من الدوله موقعه من الدوله موقعها وزير ولا وزير الاول وتجي مع البنك وتجيبها تقول له هاي ضمان عندك يقول لك هاي ماني قال لها ضمان. اللي قالوا دمار شيء ما عنده قيمه عنده. يقول لك الدوله ما يقدر تخلص ولا النار الاخر. الدوله ما يطرح عندي قروض ادعم بالمؤسسات الصغيره والمتوسطه. الدوله المفروض تعدد الكريدي للمؤسسات. يقال هذا عمل البنوك لا عمل الدوله والبنوك ونحن لا هو لازم الناس كامله. الدوله تعطي الفضل للبنوك يقرضوها للمؤسسات الصغيره ويدعموها بطريقه منظمه محترمه. هذا طريقه يعد دعم للبنوك اكثر ما هو دعم للمؤسسات. هو في النهايه البنوك لازم تدعم دعم المؤسسات. فهمتوا؟ احنا بعض المنظمات وبعض المكان على كل حال ما عاد ديستور فرونسي واحدين من الناس قال ما عاد الدوله تطرح قروض ميسره عند البنوك وانت اليوم نتكلم على المقاول. انا ما عندي مقاول عصري وعندي شركه كبيره ما لازم تقدم الدوله ولا لازم تقدم بنك ولا لازم تدعم. انا يعطيني صفقه تعود الدوله توقف عنده وتقول هاي صفقه فلان لان اقرضوا منك كذا يقال عدل المؤسسه يشتري ماتريال البنك يعطي نفس الشيء عدله والارباح تقيس الروايه يقال عندنا بنك يجي يقول لي لا اجيب دارك والله دار لك واطرحها عندي ونعطيك ورقه ما يعطينا قيمه يعطيني لا ورقه لا اشتري قال الضمان شو ما يعطيني والدوله لا تدعم الدوله حتى كل عام يسمعون الدوله تعدل الدليل كريدي اللي هم خطوط الائتمان هذا يقال ما يستفاد منهم كمقاول يقيسوا المؤسسات. هل هنالك شروط معينه تعطيهم عنده شروط معينه؟ ما شروط مؤسسه صغيره ومتوسطه احنا فينا شروط كمان دفع الضرائب يشتغلوا. هذه مشكله من المشاكل مطروحه اليوم. اليوم يتسوى قاعد اليوم تسوي على مؤسسه صغيره ومتوسطه قال لك مؤسسه صغيره ومتوسطه قسها والله بيعت كسكس. هذين قالوا صغيره جدا. قطاع اخر غير مصنف. قالوا صغيره جدا. نوع من التلاعب عاد كانوا كل شيء فيه تلاعب. ندور اليوم مصداقيه ترشح. ندور نقاش جاد بين احنا والسلطات جاد بين احنا ووصلنا وبنوكنا. نعم. الآن تحاول الشر المهندس يلي bon maintenant on essaie de parler des solutions que solutions des problèmes que vous avez cités.
Merci. Je vais m'accentuer sur les conditions d'attribution des marchés. Je pense que parmi les solutions il faut qu'il y ait une transparence. Il faut qu'il y ait une transparence. Et il ne faut pas que, quand les collègues l'ont cité tout de suite, il ne faut pas que quand on lance un projet, qu'on mette des conditions d'avance, qu'on essaie d'exclure, surtout les petites et moyennes entreprises. Donc, quand on met des conditions extrêmement difficiles, ceux qui le font savent déjà quelles entreprises, 2 ou 3 entreprises qui vont répondre à ces critères. Je pense que ça, pour la solution, c'est simple. Donc, il faut qu'il y ait une transparence. Et ça, c'est un point. L'autre point, il faut qu'il y ait une étude sérieuse. C'est-à-dire qu'il ne faut pas que il faut qu'il y ait une différence entre ce qui les maîtres d'ouvrage, comme on dit, et il faut qu'on prenne un bureau d'études qui va être indépendant, qui va faire un travail normal et qui va après juger du délai. Il ne faut pas que les délais soient liés, par exemple, à un mandat quelconque. Il faut que ça soit sur la base d'une étude. Si ça va prendre 3 mois, c'est 3 mois. Si ça doit prendre 2 ans, ou bien si ça doit prendre une année, il ne faut pas que ce soit quelque chose que moi, je suis dans cette institution publique. On a eu un projet à faire, coûte que coûte, il faut que ça finisse à temps. Alors que si on regarde l'étude, on sait que ça doit dépasser ces temps-là. Donc il faut qu'il y ait une étude sérieuse et qu'on doit s'appuyer sur l'étude pour après voir est-ce que l'entreprise a exécuté le travail comme il faut. Parce que ce qui se passe ici, quand il n'y a pas de transparence dès le départ, vers la fin, c'est une confusion. L'entrepreneur, lui aussi, il ne va pas savoir exactement, il n'a pas de plan, il ne va pas savoir exactement ce qu'il doit faire. Et après, les propriétaires du projet ou les gestionnaires ne vont pas avoir un critère de mesure pour savoir est-ce que... Donc l'étude, c'est très important, et le suivi aussi, c'est très important. Donc il faut qu'il y ait une transparence. Et les cautions, les frères ont fait référence aux cautions. Parfois, comme je l'ai dit au départ, parfois on demande des sommes qui dépassent même l'entendement. Et moi, je pense que pour la solution, il faut qu'on ait une classification. Certains projets sont destinés à des petites entreprises. Donc, il ne faut pas faire du copier-coller, comme on a un texte pour les grandes entreprises. Et quand on doit lancer un projet qui concerne les petites, qui peut intégrer les petites entreprises, il faut qu'on regarde certaines conditions, parce que c'est que certaines entreprises peuvent répondre, d'autres ne peuvent pas. Donc ça, c'est une façon d'exclure certaines personnes, certaines entreprises du moins. Donc c'est ça que j'aimerais accentuer. بسم الله الرحمن الرحيم. لا نكمل اللي قالوا الاخوه خاصه اللي قال لي على في قضيه الشفافيه لا نركزوا عليها حتى بها اللي هي صمام هي صمام الامام وهي اللي من خلالها لا تنجح مشاريع الدوله ولا تفشل تمام لا تنجح ولا تفشل. الشفافيه في المناقصات كيف قلت قبيل احنا نضرب على سبيل المثال نعطيكم مثال ارباب العمل مالهم ارباب العمل سي الباترونا موريتاني كامله بطاري موريتاني كامل في ارباب العمل يقعد ارباب العمل ينزلوا ويتنافسوا مع شركات صغيره عندهم باليط في الدشره. هذا هون يوضح لك خطوره المساله. وضع لك خطوره المساله. بين ارباب العمل كان يعودوا يتنافسوا على شركات عملاقه ويعودوا يجيبون مصانع الذهب، يجيبون مصانع اللي تذوب الحديد، يعني يعودوا يطلعوا لفوق. هم ما انهم عادوا ارباب عمل وعادوا مؤسسات كبيره يلا طلعوا لفوق ما يقضوا في المستنقع مع المؤسسات الصغيره ويعودوا يتنافسوا معاه شنو مباليط. وهذا مثال حي لي انا ومؤسسات معايا مؤسسات صغيره كانت عندنا صفقات مباليط هنا في نواكشوط وتمينا ممكن ينقال ارباب العمل عدلوا شركه ينقال اس ام تي دي اظن اس ام تي دي ولا هي يصقلوا نواكشوط ولا هي كذا وكذا وجاوا صنادره وصقلوا في نواكشوط ونعطاتهم هم صفقه نعطاتهم اولا بسعر اكبر من السعر اللي نعطاتنا احنا به وفكاتيرهم ما كيف نحن فكاتيرهم عندي عنهم مزال يطبعوهم يخلصوا ديجا. هذه يعني مبالغه في سرعه الخلاص. نحن لكن شفت لا جايك لكن نقطه لحظه لكن نقطه احنا مثال فقط انا نعطيك مثال على كلمه الخول قال لا كلاسيفيكاسيون على خارج المؤسسات
عندها مشاريع معينه يلا تعود هي اللي تكبر. خالق مشاريع اخرى، المؤسسات اخرى، وهذا كان خالقه في موريتاني، كان خالق لها كلاسيفيكاسيون، عنده من المبلغ الفلاني للمبلغ الفلاني عنده الشركه الفلانيه، ومبلغ خالق مشاريع كبار ما يلا الشركات الخرات يقضوا لك. هذا احنا عندنا الشركات الكبارات يقضوا شهور، شركات صغيرات ولا تهم خلينا نمشي. والادارات وراني ما نسمي بعد اداره، عاده الاداره من الفس القايم عليها مقاول، وذاك اللي تحته مقاول، والبي اللي عنده مقاول، والشوفير مقاول، وبالتالي ما تلقى معروف المقاول وين هو، وبقاو المقاولين الحقيقيين يكرروا الذاريات وبقاو في البديه. هذه مشاكل حقيقيه، مشاكل حقيقيه، ونعرف على ان الدوله تقد تعود تحاول. وانا بعد فاهم على انها يوم هذا ذي المناقصه اللي عدت لي كوميسيون دي مارشي انها محاوله زينه فعلا يخلق قدر من الشفافيه. اللي شفت فيها قدر من الناس اللي انا مقرش على انه مسقم، مقرش على انه مسقم، باللي كان ما مسقم وقع من نفسه، كان ما مسقم ما يطلع كاع، ومقرش على انها هي مولي وعدت طريقه مسقمه، باللي يطلعوا فيها ما هي ماده شبشب ولا هي ماده عندها دي شنو قالوا ما عندها شنو قال دي لوبي، ما عندها لوبيات اجتماعيه متينه هي اللي طلعت بكل شفافيه. نختار لك الشفافيه مولي تنعكس في المناقصات. اولا مناقصات التراضي ما يلا تنعطى بها اللي محرمها القانون، مناقصه التراضي ما يلا تنعطى، وهذه كونسلتاسيون ريسترينت مولي تعدل تثقل كاهل ميزانيه الدوله. يلا كل شيء يعدل له مناقصه، والله كل شيء تعدل له انا فيشاج. بين الشركه اصلا كانت تمشي الجيستون لك قال لك عندها فيشاج معدلته على شيء بولون لا يشرب يعدلوا لها فيشاج. اسنده نفس الشيء، سنيم نفس الشيء. اليوم خالد قاسم شركه ما يعدلوا عاد لا كلها عنده زبونه وعنده مقاولونه ويعدلوا لك، وبالتالي ذاك عاد على حساب المقاولات الاخرى. احنا صهون نختاروا الشفافيه تخلق، ونختاروا للقطاع ينهض، ونختاروا يصلح به اللي هو اللي يمتص البطاله. هذا من اهم البناء، من اهم القطاعات اللي يمتص البطاله. وكيف قلت لك قبيل فكرتنا فيه كانت فكره رايده، ولا هي عند خوتنا الاخرين بهم خوتنا الاخرين الا ماده طفت على قطاع يا غير ما عندها فلسفته، لا عندها ما هي لكن كل حد عنده وجهه نظر. صحيح. احنا نتحدث عن انكم انتم ترى ان القطاع يمكن ان يتطور من خلالكم انتم، لكن هم ايضا بالنسبه لهم ايضا القطاع يقدر يتطور من يبقى الواقع. يبقى الواقع. انا تروح شركه كبيره كي قلت له تقول صور مؤسسات صغيره، صور مستنقع وتتنافى معها مبالين هذه محاوله محاوله يائسه. لا هو كان يلا حاليا نقول لك محاوله صحيحه، كان يلا هذا الشركه يعدلوا مبالي على سبيل المثال، هو يلا يمشي يجيب مصنع للتكرير، هذا نقول له محاوله زينه، يجيب مصنع للتكرير للمبالي، نقعد نحن نعدل المبالي، ويقعد هو يعدل التكرير ويقعد يعدل كذا. هذا هو اللي في العالم كامل، هو اللي خالق العالم كامل، هو اللي مده هامه تقدم قدام. يا غير انت لا يتخرص لا طول مبالي كنت انا في 9000 اعطاني تبغى 12 وعود ترفدوا، لا انتم ترفدوا لو كنت وقتوا. بينما هذا ما هي الحقيقه الزينه والمضبوطه. هذا ذاك شفتك موضوع ذيك النقطه. هذه نعطيك شوي ملاحظه بالنسبه لذيك النقطه. طبعا هي مشكله، لكن هذه عندها جهه اختصاصيه تحدد ما يتعلق بهذا الموضوع. انت طبعا حديثكم عن شركات المؤسسات الكبيره انها تدخل وتتنافس المؤسسات الصغيره، هذا نقبلوه كحق عندكم انتم، لكن في النهايه ايضا فهم جهات اخرى هي تحدد هل هذه المؤسسات الكبيره مسموح لها ولا غير مسموح لها. انتم هون رسالتكم لازم تعود موجهه السلطات. احنا عندنا مشاكل مع السلطات. احنا نتكلموا نقولوا كامل، احنا نوترسيبل سي لو غوفرنمون سي لا بريزيدونس لا ريبوبليك، القيمين عليهم هم اللي يتكلموا معاهم. المؤسسات ما قاع ما بيننا معاهم شيء، وبيننا معاهم شيء من الناحيه الاخلاقيه مولي اتونسيون، بيننا معاهم شيء من الناحيه الاخلاقيه. بلينين تعود رجل اعمال كبير عنده ذهب وعنده صدر وعنده اسم وان شاء الله يزيدوا في ذاك يقلوا تحت ياك يتنافسوا على المؤسسات الصغيره. لا نحاولوا نرجع نقطه اساسيه في قضيه الشفافيه. شوف قضيه التآزر مهمه نتكلموا عنها. بلي خالد من مسألتين، التآزر ووزاره الاسكان، هذا هم عندهم جهد المشاريع اللي في الدوله اليوم عنده الشرايك ثنتين. التآزر وعدلت من اجل المؤسسات الصغيره، من اجل الناس اللي مهمشه اللي يتعدى الشركات الصغيره. بينما نبقى صارت مناقصات يوم هذا مع مرق مناقصات للمن ايش تبدا صغيره اللي عم بالك تو يدير على كرعي وشوي من لي شنو قالوا لي تشيليتيو طرحه فيه كريتير دي كاليفيكاسيون شي من الفضل ما يوفى. هذا معناه شنو؟ معناه انكم انتم هذوك هيك انا ولدي هذا ما ديور لفلان وفلان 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 وفلان، ذوك اللي عندهم مليارات وعندهم كذا وكذا. هذا ما هو صالح ولا هو سليم، وهذا هو اللي مفسد القطاع. على القيمين على بعض المؤسسات لكن هي يقعد تحت كليماتيزر والصحه له بعد فيها ويتم يكوبي كولي احنا يلا نقبضوا شيء يتماشى مع واقعنا. احنا مؤسسات صغيره يلا عندها ما وكذا وكذا وكذا، ولا تقبضنا مؤسسه كبيره كيف اعطيتين
تتنافس مع واحد اخر عنده شنو قال سيت ترانزيت المبالي حوايط لا هيبتنا تجي مؤسسه اتي اللي عندها مليارات تتنافس مع المؤسسات الاخرى اللي عندها يعني تعود هذا هو النقطه راجعين منها. هذا هون حبيبي هون نوضح لك مسألة ما شاء الله الخلق بي هو نحن هون ما أنا شيء مع شيء البنوك ولا شيء مع شيء بين كله يدور الربح غير يلا تدوروا شنو قالوا الويوتي وضح لك يلا تدوروا بالويوتي ويلا تعود الدولة رقابتها شديدة على البنوك وعلى المؤسسات وعلى الوزارات هذه الخلل الشبابيه ما هو حد عنده شيء تحاولوا حد عنده حدث دخلت في النقطه الاخرى متعلقه بالمطالب الموجهين للدوله يعني نحاولوا على ان طبعا الوقت يقعد عادي ضيق الاستاذ يحفظوا يتحدثون عن امالكم انتم يعني الاستشراف ونظرتكم الاستشرافيه والمطالب اللي موجهين. والله انا لا تسمح شوي بالزملاء متابعين على الواتساب ويرسلون رسائل المتابعه على المشاكل الناسيه نختار سندخلوا في الامال نقول هاي الكونسلتاسيون سترنت اللي كنا نتكلموا عنها المحصوره اساسا خلقت بوزاره الاسكان وفشت مشاريع وزاره الاسكان. هذا برنامج الاقلاع العهد الرئيسي للسنه نتحداوا من يجيبوا لنا مدرسه من واحده بعد نزلت معطينا 6 اشهر. السبب انهم قبلوا من بديه وقبلوا من كل حد كونسلتاوا الناس كاملين واعطاوها زمن قليل والفضاء ما يخالقه اذا كنت ما يخلص معها القوام وكرهما وحدين طاروا البلاد فيهم السحاب وفيهم السطر وفيهم الزيرات وهذا ما وصل ما قطعوا في الدليل ما قطعوا زياره المشروع اصلا ما هو مدروس دراسه ما هي خارجه يعطي لك مشروع فق عدم تنتهي وتعدي وقع معك كونترا وبالعكس وقعوهم عقب الكونترا عليه وذاك خارج الكونترا وهذا ما هو قانوني ولا سياسي. الدوله تفهم ان هذا هو اللي قال انتم تحدثتوا عنها على ثم مشاكل خلقت قاهره تحدثوا عن السحاب تحدثوا عن الجائحه هذا مثلا هذا ادى انهم يفضلوا اليوم احنا عندنا مشاريع الدوله مشات سيلياسيون انا افضل العقد واحدين مشات ميزان دمار انذار وهذا سببه كامل المشاكل تعرف الدوله يعطون يعودوا يراقبوا المشاريع ويعودوا دراسات وين لهم ويعود تمويلهم مطروحهم اللي ولا يتردي مقاولينهم ما تعرفش في الحلقه هذا راه نقول جميع اصدقائنا اللي يشتغلوا حاليا عايشين المشاكل ديالها. الشيء الثاني هذه هي كي قال لك محمود مسات الكبيره كيف اس ام دي وصالك هي عندنا شيء عمل ما يوفر قد ما تلاقوا ولد المقاولين عاد يقولوا بديه والماليين جايين بديه يقول لهم يجرونا ودور نتيو عاد موظفين الدول موظفين والاخطر من ذا انك يجيك موظف في الوزاره هذا شغله تصل هذا عمل مفتشيات الداخليه ومفتشيات لو ندور الدوله تعرف رقابه لو ندور الدوله تبغى دور وين ندوروا لان هي صفقات يا تعود ما تمر يعود يعدوا صفقات يكتبون مناقصات يعني ما يعدوا تقعد انت مدير مؤسسه تقول جيبوا لي شمال راتب بديه يجروا لي 2000 متر والشركات ما مسويه هذا عايشين حالا او شركات كبار يعدلوا حالا احنا ما لنا قابلين قبل وهذا تهميش المقاولات وعاد بين قال المقاول ما يدخلي لكن هذا شفت هذا مري في النهايه شفت خالد النقطه انتم هم تتحدثوا عن المشاكل تعانوا انتم منها بالنسبه لمؤسسات الدوله هي يمكن تعود عندها هي حلول جابرتهم بذيك الطريقه عنها قد تنفذ ذيك مثلا الاحتياجات اللي عندها من دون من دون انها تعدل المناقصات الموقع في النهايه لا هو في النهايه لا بالضبط احنا لا احنا نعودوا دوله قانون انا مقاول غير قانوني من يحدد قانوني حد القوانين عندنا قضيه مدونه المناقصات والمراسم مطابقتها انت كموظف حكومي ما يدخل في المناقصه هذا يدخل في نهايه انا يقعد لي موظف حكومي يقول لي هاي لا هذا استعدت هنا قلعوا وهذا قلعوا درس السؤال نعرفه انا تخبر تعرف انت مالك مقاول هذه اتهامات بشكل مباشر لا حقيقيه يعرفوا لا بدوا في عدد المدارس كانوا كونسنتريت كلين قالوا لسه زدت الفوق قلبوا احد نحن نسال فلاني يقعدك موظف يقول لك هذا ماني عاطي هذا ماني عاد انت مالك هو اللي مسؤول عن الوالد تعدل المناقصه وتخلي الناس بينهم انتم عندكم شيء شكايه عندكم شيء تظلم ما عندكم شيء تظلم اي ليش كان هي تمشي هيئه المناقصات هي فماتيا وخلى فماتيا 46 هذا من مطالب طالبينها تفعل كي قال محمود تفعل هيئه الرقابه جات فتره كانت هيئه الرقابه موجوده ونحن هذا كامل ولجنا للصفقات من خلال الهيئات اليوم المشكله في الولوج للصفقه بس ما حدا قاعد بالصفقه صفقه وين ما يخالف هي المشكله مطرح المقاولين وياك الصفقه من لا يمول لك صفقه انا ما علي تمويل صفقه الدوله من مالي الدوله تعطيني ضمانات تعطيني فاز ضمانات واذا كنت عقب تعطيني فالتي في الشهر ما ترضيني ولا ترضاتني تعطيني تعويض ما يعدلوه هم يقطعوا بياناتهم ولا يعطوا التعويض النص الاتفاقيه شوف لزيت المورال هذا بالنسبه هاي المشاكل احنا نختاروا يفهموا سلطاتنا مع نفس صراع معهم ولا نفس صراع مع يجي خرط مثل المقاولين قايل لنا
يا غير احنا طالبين الدوله ذا اللي تقيس الحلول ندخل في الحلول ولا ما قلت ان الدوله تصلح القطاع. نحن نتحمل المسؤوليه من فساده ولا نجاح دينا ومسؤولين عنها. لان الواحدين منا يشاركوا في الفساد ويشاركوا في الرشوه ويشاركوا في الطرق الملتويه كامله ويزينوا للموظفين ما كانوا مقتنعين به. اختاروا الدوله تدفع هيئات رقابتها وتطبق القوانين. احنا المقاولين هم الاول وتطبقهم عليه هي اللي ثانيه. اليوم عندنا بعض المقاولين عندهم احكام قضائيه. تصور حكم قضائي في دوله القانون الديمقراطيه ما بيطبق. بس من حاله مقاول هو 20 سنه يتقاضى مع هيئه حكوميه يعني تبغى حكم نهائي من المحكمه العليا ينطرح في الرف ما بيطبق. موظف حكومي ما بيطبقوا. انت هم هي قبيلتك ولا خيمتك انت ويا موظف حكومي تطبق قانون جاك حكم من القضاء تطبقه. هذا عندنا في الاسكان وعندنا في مكستبلين تطبق الناس كامله. هذا هو مدير حقي يعرفوا المقاولين. نحن ما نضد حدا ينقذنا يا غير ما مع حد ولا يتم لا نحن جزء من التنظيم والتركيب. ولا فينا واحد جاي صفقه يعملها مخوخ ما هرب عن اصحابه. نحن نعرفوا هذه المشكله. هاي نحن نقولهم لاصحابنا يفهم الممارسات. اصحابنا احنا يعطوا يوعوا يعطوا يخلق التنظيم اللي في القطاع واعاده هيكلته في النوم الحالة موجودة بما فيها تعاضد لأن عضو مكتب تنفيذ واتحاد رباب العمل والباتشمان اتحادية المقاولات. هذا ما هم قايمين بدوارهم أو لسه ما هم قايمين بدوارهم. كانوا قايمين بدوارهم ما نعود احنا هون نقعد. تمام. ما نعود نحن ما يعودوا هم اليوم. الحمد لله هذول ما عندهم مؤتمر صحفي نتيجة ليش؟ نتيجة انهم علموا بالخارج الإعلامي وهذا هو المطلوب. احنا زين عندنا ندفع الناس كاملة وتخرجوا خراجات إعلامية وكل نظروا وتقدم الحلول. نعم. نحاولوا في الوقت مثلا شنقالوا يلي Bon, si vous avez quelque chose à ajouter. Oui, effectivement. Je vais rebondir un peu sur ce que disaient, quelques points que les frères disaient en arabe. C'est par exemple le problème de consultation restreinte. Je vais juste expliquer aux téléspectateurs qu'il s'agit souvent, normalement ce n'est pas quelque chose qui est exclu, mais ça devait être appliqué quand on est dans une situation, par exemple, d'urgence, ou que la situation nous oblige à avoir juste appelé quelques entreprises parce que nous avons d'habitude de travailler avec eux. Mais en temps normal, il faut donner la chance à tout le monde. Il faut que tout le monde puisse postuler. Et là aussi, les commissions qui sont formées pour, comment on appelle, choisir celui qui répond, les entreprises qui répondent aux critères, il faut que ça soit constitué des gens qui sont de différentes spécialités en fait, par rapport au projet. Par exemple, si on est dans un projet de l'eau, de l'hydraulique, bien sûr que nous devons regarder l'aspect financier pour choisir. Et le plus souvent, malheureusement, c'est le cas souvent que les gens se réfèrent pour prendre une entreprise, pour sélectionner une entreprise, alors que non. Parce que souvent, les commissions qui sont là pour sélectionner, souvent, ils ne sont pas... Sur certaines questions techniques, il n'y a pas quelqu'un qui peut vraiment, c'est-à-dire faire la différence entre cette entreprise et telle entreprise, même s'il y a une différence sur les devis ou autres, mais que sur l'aspect technique, cette entreprise répond beaucoup plus aux critères que d'autres. Souvent, on le fait souvent de façon pas conventionnelle. Sur le papier, souvent, tout est clair, mais dans la réalité, c'est très différent. Donc ici, nous ne sommes pas là à accuser qui que ce soit. Nous sommes là, c'est dans l'objectif d'améliorer la situation. Même s'il ne s'agit pas de cette question, même si dans d'autres questions, comme nous sommes des Mauritaniens et qu'on voit un problème, nous devons l'exposer pour que les autorités, pour que ceux qui sont responsables de ces questions-là puissent voir aussi qu'il y a un problème. Parce que souvent, les problèmes ne remontent pas jusqu'à un certain niveau. Mais je pense que c'est une occasion pour nous de nous adresser aux autorités compétentes, de revoir cette question et qu'on est dans une situation certes difficile de Covid, mais que les petites entreprises sont en train de mourir à petit feu. D'habitude, les gens ont tendance à dire qu'en Mauritanie, ici, on a beaucoup d'entreprises dans les cartables ou bien. C'est normal, parce que celui qui a fait les démarches pour créer son entreprise, son objectif, ce n'est pas de lui mettre dans son sac. Son objectif, c'est de gagner des marchés, de proposer des emplois, de créer de l'emploi et de s'améliorer. Mais si, pendant des années et des années, et que parfois tu réponds à tous les critères, ou bien
Parfois, c'est même difficile de savoir est-ce que tu réponds aux critères parce que tu regardes celui qu'on a sélectionné qui ne répondait pas aux critères, qui est juste, on a fait en sorte qu'il réponde aux critères. Donc, du coup, beaucoup de gens sont découragés et ils se sont orientés dans d'autres choses. Quand il y a quelque chose encore, ils font sortir leur dossier, mais souvent ça retourne. Donc, c'est un appel pour que nous puissions changer les choses. Et je pense que le développement de tous les pays au monde qui sont développés, ce n'est pas uniquement par l'État. C'est des entrepreneurs de tous bords qui contribuent vraiment. Mais pour cela, il faut les mettre dans des conditions, qui les permettent de gagner, de s'épanouir. اضافه على اللي قالوا الاخوه، لهين خالقه مشكله كبيره عند المقاولات كاع كامله، وخاصه المقاولات الصغيره. اللي قالوا التي في ا، اللي قالوا الضرائب. اللي قالوا الضرائب نحن ينقبض منا مرتين. المواد اللي جايه من الخارج كامل ما تمرق من البور اللي تندار عليه تي في ا. ايوه. ونشتروها نحن هون ونسمسوني فهم مارشي ونقبضوا له مارشي وتنقلع اللي منه تي في ا. هذا ستان بروبليم، هذه مشكله اكبر مشكله يواجهها المقاول، صرت المقاولات الصغيره. وهذا هون مولي ندور السلطات القيمه تفهم هذه المبدئيه وتحاول مولي زاد على انها تقلع ولا تعرف اللي تعدل بها. وفم اللي ما تدخل في العقود يقول لك نو ريفيزابل نو لاكتاليزابل. انت كوفيد هذا العالم كامل ماله عدل عاون الشرايك وعاون كذا. هون المقاولين اللي قبضوا مشاريع في زمن كوفيد ما عدت بريفيزيون ولا عدت ماكتاليزاسيون. هذا شنو؟ هذا لا هي عود ضحيته للمقاول. ياك يظهر المقاول بعد انه خاصه المقاول الصغير ونتكلم عنه هنا فيها. المقاول المهمش ياك يندار صيفه العاجز، بينما هو ما هو عاجز، يا هو تكالبت عليه الضرائب وتكالبوا عليه التجار وتكالبوا عليه كامل، وبالسيف الى قد يوخى ما يقد يوخى. اذا هذه مشاكل حقيقيه. يا الله امال الدوله تعرف المشي. ارباب العمل الرقابه اللي قالوا الخطه قبيل، شفت الدوله يجب انها تراقب. تعرف المؤسسات الصغيره ما عندها بنوك، احنا ما عندنا بنوك ولا عندنا تيتر فونسي ولا عندنا حاضنه اجتماعيه. ما هي الدوله الموريتانيه هي يا غير ماده تطمح وراه طموحنا هذا. فم الاف الشباب وفم الاف الناس اللي تبغي تعدل شرايك وتخلص. نحن كان لا نولج ولا ما نولج. الى عندنا يولج ذاك لا يشجعهم هم يقوموا، ونين ما نولج لا يشجعهم يتراجعوا اللورا. احنا هون قبلنا الصفقات به اللي وفر نوع من الشفافيه وقدرنا نقبل الصفقات. يا غير مولين قبلنا الصفقات وخلق التنفيذ. بقات ديناصورات الاداره، بقات الناس اللي في الاداره اللي ما تبغي قاعد المجتمع يتقدم ولا تبغي قاعد الدوله تتقدم، وكلهم مولي انانيته حاكمته كاع على انه يخلي الشيوخه. حازوا علينا وتموا يديرون مثلا العراقيل ينين يقلعوا الصفقات منه. وهذا هو لك معدل فيها ما هو الا صفقه مبالغ. انا اتكلم عن صفقه مبالغ هي اللي يعني هي اللي مجرب اكثر. غير ما تجي القطاع ما جبرت نفس المشاكل المطروحه. صحيح. الدوله يا الله تطبق القوانين، يا الله تعود فم اجهزه الرقابه الصارمه حقيقيه ولا تخرص لك المعايير اللي ما هي الدنيا الانيه. شكرا على طلت عليكم. عادي. طبعا احنا نحاول نعطيكم ناخذ خلاصه من خلال هذه خلاصه شوي. يعطي نقطه واحده شوي. نحاول نقطه واحده سوي خلاص نسينا عنها. قال لك محمود فقد الضرائب صحيح. قريب ان التمييز تشوف هون في دولتنا ولسه في يطبق وعدل قوانين. ضرائب المليار صفقه مليار تدعي على 6% ولا 9%، بينما صفقه صغيره تدعي على 16%. ها موجود مطبق. هذا للاسف لان عندنا قوه اداره رسميه. هذه واحده. الشيء الثاني نختار نقول هون احنا كل مره الكارثه في موريتانيا انك تبغى مؤسسات وتجرب وتشتغل ويعقبوا يجوا واحدين طارين والله جايين مع موجه معينه ويعودوا يبدوا يطلعوا له هو كي ناس تصبح ما يخالق تخسر القوانين وخسر الشبابيه وخسر كم اياك تظهر طبقه جديده من المقاولين ما لها تجيبه وبعد سنه ولا سنتين تختفي مولي. وهذا هو مخسر القطاع ومخسر الوعي. اليوم نحن طالبين من الدوله ومن الجهات العليا ان تشاركنا في حوار وطني. طالبين يفتحوا لنا حوار وطني حول المقاولات. ايام تشاوريه يعرفون اذا ما كافي شوي من زمن ولا كافي نهار واحد ولا كافي لا نقول انا ولا يقول محمود ولا يقول هذا الاف البشر عندهم مشاكل ولا تطرحهم حلقه واحده. وانا نسيت ياسر واخوانهم على الواتساب يمشوا وشاكر بعد المتابعه جميع الاخوه اللي يتابعونا. يا غير نقول ما قد نطرح كل شيء وقت واحد قدينا نطرحوا له وامانه كبيره في انه يخلق نقاش وطني
من اجل تنفيذ المشاريع العملاقه ذي الاقلاع الاقتصادي، وليه ما تشرك فيه ناس كامله، لا يعد ما يستفاد منه حد ولا يجبر منه شيء ولا يرجع من شيء ثاني، ويحاول يحترم المقاول ويحسنوا من صورته قدام العالم وقدام روسنا. احنا اليوم المقاول انت تدخل في الدار ويسوي لك طفيل، لا يقول لك بوب انت قاعد مقاول لا تبكى سمسار. بيلي العقليه عاد عندهم هي الوزاره الانتاجيه يقول لك تم اشياء انت مش كي قال الاخ لي السكات راكم خارجين، انت ما يعنيك تجيك مؤسسه عندها تواقف تخلصهم، واحدين تقبل لهم الوضعيه وواحدين ما تقبلها لهم. هاي قضيه الاسعار كي قال لك التلفزيون دو بريم ما يشدوا فيها الاخبار ويكتبوا لك كونترا وهي محرمه. محرمه بالبلد صح. اضافه شويه على اضافه شويه اسمح لي شويه والله خالقه نقطه هنا مولي اياك ما تعود فرحه ولا حزن. قال لنا على ان ارباب العمل انهم جبروا 3 مليارات والله 23 مليار 23 مليار معناها 23 مليار للمؤسسات الصغيره. هذه 23 مليار دولار وين لا بدنا نعرف ايش يخرج لها ويلا مولي وشاركوا فيها المؤسسات بالطريقه اللي تصرف بها اللي ساجي با دو دوني ما هو كيف تعدل تأذى تعطي لكل اسره 25000 ولا 15000 كذا ما هو شيء هذا شبه قبيل تعدل به مشروع يعملوا له بيع كارتات من تعطيل فضل حتى هم اللي هم 23 مليار يلا يحصوا الشرايك وكل شركه يشتروا لها وتر يشتروا لك ماي يشتروا لها مقر يعدلوا سياسه حقيقيه سياسه ياك تنهض بالقطاع وشنو اللي يعود لها كيف ذكر شكرا عفوا طبعا مدير شركه امانات راد والرئيس المؤسسي الضمير الوطني رافع الظلمي والغبن الاقتصادي والاجتماعي والعمده المساعد لبلديه نواديبو، شكرا جزيلا لك. شكرا للمهندس يلي كاميرا طبعا من مكتب إيدرو كونسلتينج موريتانيا وخبير في الإيدروليك، الأستاذ طبعا يحفظه سيد محمد العيساوي عضو المكتب التنفيذي في تعاضدية المؤسسات الصغيرة والمتوسطة. أيضا شكرا جزيلا لكم. شكرا لكم ضيوفي الأكارم على طبعا على حضور معنا في هذه الحلقة من برنامج موريتانيا اليوم. طبعا إن شاء الله نتلقى في حلقات قادمة بحول الله تعالى. إذا شكر موصول لكم أيضا مشاهدينا الأفاضل على متابعتنا في هذه الحلقة من برنامج موريتانيا اليوم التي خصصناها للحديث عن المشاكل المطروحة بالنسبة للمقاولين في المؤسسات المتوسطة والصغيرة. للحديث بقية في هذا الموضوع ليلتكم سعيدة وأترككم في أمان الله وحفظه.